السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل فريرو روشيه بالبيت بطريقة كتير مبسطة وسهلة. كتير حتحبوا الطريقة لأنها سهلة وبسيطة وما بتاخد معنا كتير وقت بالتحضير وما بدها كتير أدوات معقدة، والكل قادر يعملها بالبيت ونحصل على هالنتيجة الحلوة. مناسبة كتير تعملوها للعيلة وللضيوف، تاخدوها معكم إذا معزومين برا. فعلا مرتبة وبتبيض الوجه بنفس الوقت سهلة. خلونا دغري نبلش، ما حطول أكتر من هيك. أول شي بنبدأ بالمكونات. بيلزملنا 240 جرام من الويفر. عم بستعمل هيدا النوع، بتستعملوا أي نوع متوفر عندكن. عم بستعمل 6 منه، الوزن الواحد 40 جرام، فالستة منه هن 240 جرام، وانتو بتقدروا على وزن كل قطعة من اللي عم تستعملوه عندكن بواسطة الإيد ومن دون أي ماكينة، لأنه هن بيكونوا خفيفين بالقوام، ما بدنا نطحنهم بشكل زيادة عن اللزوم. بنكسرهم بالإيدين هيك حتى يصيروا مطحونين خشن. وهلأ بدنا نضيف 3 ملاعق كبار نوتيلا مليانين، مندوبهم ومنضيفهم على دفعتين مش دفعة واحدة، بالإضافة لملعقة كبيرة من الزبدة. ونراعي إنه النوتيلا والزبدة صحيح نحن مدوبينهم، بس ما يكونوا كتير سخنين حتى ما يخلوا الويفر يطرى عنا ويصير متشتش. يعني منصير مندوبهم، نتركهم شوية بس حتى تروح السخونة القوية منهم، وبعدين منضيفهم على الويفر. نخلط أول شي شوي بالملعقة حتى ما دغري تيجي النوتيلا على إيدينا، وبعدين منبلش نخلط بإيدينا ومنضيف الدفعة التانية من النوتيلا ومنكمل خلط. لازم نحصل على قوام متماسك، فإذا حسيتوه بعده مفرفط يعني إسا لازم تدوبوا شوية نوتيلا زيادة وتضيفوه. وإذا حسيتوه صار رخو ومنه متماسك على بعضه، بيلزم لكم تصيروا تطحنوا شوية ويفر وكمان تضيفوه عليه حتى يمسك أكتر. هلأ هيدا القوام يلي وصلتله، اسا بدنا نبرده حتى يجمد على بعضه، والمكونات يلي جواته النوتيلا والزبدة تجمد وتصير أسهل بالشغل وبتصير ما بتلزق هيك بالإيدين. هلأ منغطي عليهم منفوتهم على البراد تقريبا 25 دقيقة حتى يمسكوا على بعضهم منيح. وهلأ بعد ما طلعتهم من البراد بتكون هيك العجينة مسكت على بعضها أكتر وصارت سهلة بالشغل أكتر. وهلأ للبندق يلي بدنا نحطه جوا الكرات بيلزملنا 2 على 3 الكوب من البندق المحمص، يعني تلتين الكوب. فيكن تحمصوه بالبيت وفيكن تجيبوه جاهز محمص. بنحطه دغري كمان جنبنا حتى كل كرة نحط جواتها حبات البندق. نمسح ايدينا بالزيت حتى دغري نصير نشتغل بالعجينة بسهولة وما يكون في اي شي عم يلزق على ايدينا. ومنبلش نشيل كرات، ما نحاول انه نكبر كتير الكرات، نخليهم هيك يعني تكون القطع معتدلة بالحجم، ما تكون كتير صغيرة ولا كتير كبيرة. وهون على جنب دوبت نوتيلا وحطيتهم بكيس، كتير أسهل من إنه نحطهم بالملعقة جوا كل كرة ونصير هيك تعذبنا يعني نحن عم نشيلها. فهيك هي ودايبة بنحط عليها حبة من البندق ومنبلش نسكر الكرة على بعضها بهيدا الشكل. شايفين شو سهلة؟ كتير سهلة وهينة وما بتاخد أبدا معنا وقت، دغري بتتشكل. وهلأ منصير منشكلها ككرة. الطريقة اللي أكتر شي منتشرة لعمل الفريرو روشيه بالبيت هي إنه نمد العجينة على ورقة زبدة وتصير رقيقة ونبردها حتى تشتد، بعدين نقطعها دوائر ونشتغل بهيدي الدوائر. بس أنا لقيت هيدي الطريقة كتير أبسط وكتير أسهل وبنحصل على نفس النتيجة. شفتوا كيف بأول الفيديو الفريرو روشيه من جوا قديش شكلهم حلو وقديش حاصلين على النتيجة اللي نحنا بدنا إياها بالضبط. أهم شي مثل ما قلتلكن إنكم ما تكبروا الكرات كتير حتى ما تطلع كتير سميكة وتطلع بس حبة بندق من جوا، ما اخدي كتير هيك كمية وما اخدي شكل حلو مثل اللازم. خلي الكرات تكون معتدلة وشكلها منيح. وهلا بعد ما خلصت كل الكرات بنفوتهم على الفريزر تقريبا 10 دقايق حتى ترجع تشتد العجينة عنا أكتر. بس نغلفها بتغليفة الشوكولا تتغلف معنا بسهولة وما تكون طرية، لأن نحنا بس اشتغلنا بإيدينا فيها بتكون طرية شوي وبدنا إياها بس تشتد شوي أكتر. بهيدا القوام نحنا عم نشتغل فيها ما بتكون عم تلزق بإيدينا وبتكون كامشة على بعضها. قطعت قطع بالنص قبل ما نغلفها حتى تشوفوا التوازن بين البندق وبين خليط الويفر اللي عملناه. هيك لازم تكون الكرات مش كتير كبيرة ويكونوا متوازنين. وهلأ للتغليفة بيلزملنا ربع كوب من البندق المحمص، بدنا نطحنه بشكل خشن وأنا زايدة شوي عن الربع كوب كرمال التزيين. بدنا نطحنه خشن بس أكيد مش خشن يعني حبات كتير كبيرة، خشن بشكل منه ناعم ومطحون على الأخير، يعني يضلوا يبين هيك فيه حبات حتى بس بدنا بعدين ندمجهم مع الشوكولات دايبة ونحطهم على الكرات يعطونا شكل البندق الحلو اللي بنشوفه بكرات الفريرو روشيه.
وهلا عندي هون 250 جرام من الشوكولا، شوكولا بالحليب مش شوكولا سودا، فيكن تستعملوا أي نوع متوفر عندكن. بدي دوبها على حمام مائي. أهم شي بالحمام المائي ما تقووا النار كتير، خلوها هادية، والبخار بس يصير يقوى كتير بتطفوا النار، والشوكولا بتصير بتدوب على البخار اللي عم يطلع وعلى الحرارة المتبقية. وبس تدوب بالكامل بدنا نبلش ننزل فيها البندق. أهم شي ما منضيفه دفعة واحدة، منضيفه بالتدريج، لأنه ممكن يكون البار اللي عم تستعملوه شوي وزنه أقل أو شوي وزنه أكتر، فما بدنا البندق يطلع كميته كبيرة فجأة هيك نضيفها دفعة واحدة وتطلع كبيرة. منضيفه شوي شوي أفضل. الشي هيك بس بدنا نعمل حلويات وبس بدنا نعمل طبخات، الأشياء اللي قادرين نضيفها بالتدريج دايما نضيفها بالتدريج، لأنه بنقدر نعدل. بس إذا ضفنا كتير بيكون صعب التعديل وبصير بدنا ندوب إسان شوكولا زيادة. بدنا الشوكولا والبندق يكونوا متوازنين مع بعضهم، ما في كمية كتير بندق زيادة على الشوكولا ومنا كمان قليلة بنفس الوقت بيكون الشوكولا لحاله وفي شوية بندق. بس بدنا يكون في توازن حتى بس نحطن على الكرة يكونوا هيك عاطين هالشكل الحلو مع بعضهم. منغلفهم بهيدا الشكل، وبس يصيروا على الشوكة منحط بالملعقة شوي من فوق حتى نضمن انه كمان حبات البندق تقعد من فوق على الكرة وما تكون بس على الجناب. شايفين الكرات كيف عم نشتغل فيهم وكتير سهل الشغل فيهم، منه صعب، ما عم يلزقوا بايدينا لانه شوي حطيناهم بالفريزر فهيك شدوا على بعضهم من برا وضلهم محافظين على قوامهم. منضلنا منكمل على كل الكرات بنفس الشكل حتى يتغلفوا بالكامل. اذا حسيتوا الشوكولا شوي جمدت معكم انتو عم تشتغلوا بترجعوا بتدوبوها على نار كتير خفيفة وبتكملوا شغل طبيعي فيها. منتركهم بحرارة الغرفة تقريبا 10 دقايق أو أكتر شوي حسب الطقس عندكم حتى يجمدوا بالكامل، ومن بعدها بيصيروا جاهزين للتقديم. فيكن تقدمون مباشرة وفيكن تبردون وتقدمون باردين. أنا عن نفسي كتير بحبهم باردين، كل ما كانوا أبرد كل ما أطيب هالحلويات، وبيعطوا قوام كتير طيب وبيدوبوا بالتم كمان. كتير طالعين حلوين. شايفين كيف من جوا اخدين هالشكل الحلو بطريقة كتير مبسطة وسهلة، ما بتاخد معنا وقت، ونحصل على هيدا الشكل المرتب والحلو والطعم اللي كتير طيب. وهيك منكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم. إن شاء الله يكون عجبكم. بتمنى منكم تجربوا هيدي الوصفة وتعطوني رأيكم فيها، وأنا بأكد لكم إن شاء الله أن حتبيض لكم وشكم قدام العيلة والضيوف. صحتين وهنا.